مصباح ايش بيه الكبيره دي؟ ده شعور دي شعور وده بكام كيلو؟ كيلو 250 طب ده ايه ده؟ ده وقار 350 جنيه وده بهار الحمراء بهار والديات وقار ده وقار والحمراء بهار بكام؟ ده 180 طب ودي بكام؟ دي عامله 80 جنيه دي اسمها ايه؟ حشايش حلوه حشايش دي؟ حلوه طيب ده بوري ده صح؟ دي كبار ده شبه بوري بكين شبه البوري تقريبا ده كبار والبوري ده كبار بكام البوري؟ ب 150 والكبار دي ب 100 الكبار دي ب 100 طب وده ايه ده؟ جمال او جمال بكام دي؟ دي 80 جنيه وده صغير ده؟ ده مجانا ب 10 بكام؟ ده 100 ده مفيش بوت عند حضرتك؟ لا ما تروحش في مصر البحر، ما تروحش في مصر البحر. ما تروحش في البحر، طب ده ايه ده؟ ده بياض بلد. بياض شلجة. بكام البياض ده؟ بكام 100 هو مين أحسن ده طب واللي هناك ده في ليه ده؟ ده في ليه؟ إيش بياض؟ سمكة اللي هي ال الحشايش. حشايش. دي تونة. دي تونة، كام التونة؟ دي مبروكة. دي مبروكة، بكام التونة؟ ودي مبروك بكام؟ مبروك بيعمل 70 جنيه 70 برضه والتونة ب 70 صح؟ مين أطعم سمك هنا؟ أنا سمك الوقار الوقار اللي هو ب 250 جنيه صح؟ 350 350 والشعور ب 250 دي أحسن سمكتين عند حضرتك تسيب لي من تليفونك؟ أطلعك قول لي من تليفونك 11 11 20 20 124 124 913 913 محل 59 محل 59 سوق العبور سوق العبور عنبر رقم واحد قول شو حضرتك؟ عبد الله زغلول عبد الله زغلول ماشي معلم عبد الله زغلول في رقم 59 شكرا يا استاذ بكام المكرونه؟ بكام المكرونه؟ 150 سويسي 150 سويسي والكابوريا الكابوريا ديت 110 والسمك الكبير ده بسم الله ما شاء الله مبروكه على الخشاش مبروكه على الخشاش بتباعه 80 جنيه الاثنين بتباع بالكيلو ولا بتاخد سمكه واحده ما ينفعش تاخدها يعني هو لازم السمكه كلها صح ثلاثه اثنين يعني ما ينفعش تاخد حته منها ما ينفعش تاخد حته منها طب والتنظيف بكام ب 10 والتطبيق العادي ب 5 طب تصوروا تاخدوا نمره تفركم كام نمره؟ نعم النمره؟ نعم 011 011 45 150 773 اسم حضرتك؟ عماد حمدي عماد حمدي اول عنبر واحد قدام محل 62 قدام محل 62 ماشي شكرا يا استاذ دي مكرونه دي بكام مكرونه دي؟ 110 طب والكابوريا دي 80 80 كابوريا وده جبار ولا بوري بكام بوري 150 وده بلطي بكام 68 وده وقت عشان اكبر شويه 78 صار 10 جنيه وده ايه ده 200 ده صبيت ب 200 على عايز بلطي طب والجمبري ده بكام ده اسمه الجمبري ده 150 ده جمبري نوعه ايه سويسي ماشي يا عم 350 واللي هناك خليك ما اعرفش بكام اللي هناك ده 280 ده 280 طيب وده ده وده ايه ده 140 اسمها ايه دي نكتبين الاصفر نكتبين الاصفر ماشي شكرا كم برد ده ده كبير ده 400 ده 400 وده بكام 300 300 ايه الفرق بين ده احمر دوت ده سوداني وده مصري ده سوداني؟ ده سوداني وده مصري ده ايه ده؟ شكالي يا ده كام؟ 100 وبكام الكيس اللي بتكدفه؟ نعم؟ بكام الكيس ده حاج؟ كام؟ ب 20 جنيه شكال ب 100 صح؟ وده ايه ده؟ كراميري بكام؟ بكام؟ 200 بكام؟ 60 بكام ده؟ ده ايه ده اصلا؟ ده مغاوي مغاوي مغاوي
وده ايه ده؟ ده في ده النومه بتاعت اسوار. ايه؟ النومه بتاع اسوار. ده بكام ده؟ ده ب 70. 70 وده ب 80. ده ايه ده؟ نوع ايه؟ قراميد. قرايد بياض. قرايد بياض. وده ايه ده؟ ده رعاش. ده رعاش. بكام الرعاش؟ ده 70. 70 وده هو الرعاش ده جميل ده ولا غلطان؟ ده اللي بيتكهرب صح؟ ده بيتعمل طواجن بتشال منه اللحمه اللي فوق وتشوي بتسلخ. بتسلخ. وده ايه ده؟ مكرر. بكام؟ 110. وده هو اسمه ايه ده؟ النوم. بكام ده؟ يعني هو نفس السعر ده؟ في بولتي؟ فين البولتي؟ مش ده سبب بولتي؟ 110؟ اه. ده بولتي؟ اه. ده بولت كبيرة. أول مرة أشوف حد بورت كبير زي ده. بولت كبير ده 110. وده بكام ده؟ 100. هو البولت ده حل ولا؟ البولت ده بتاع عيال الخاصة. عيال الخاصة يعني حلو أوي. أيوه. ده لو تاكله يتنطط يتسلخ. صدقني زي الوعاء. بعمل زي الفيليه. عامل فيليه او يقطع فرنشات. ايوه. انا امر اشوف في حياتي بولت كبير. بكام البوري؟ بوري ب 135. 135. في حاجه مبطوطه ب 140. وده ايه ده؟ ده مكرونه وده مرجان. ده مرجان. بكام المرجان؟ مرجان 130 ومكرونه 120. 120 و130. سيبني من تليفونكم؟ ما تسيبش من تليفونكم. طيب ماشي. والكابوريا هنا؟ كابوريا ب 100. هي ناقص 4 اصلا. ناقص 4 100. فشكرا. بكام البوري المبطر ده؟ بكام البوري؟ ده ب 160. ده 160. طب وايه ده؟ ده بوري عادي. ده بوري عادي. في كباره مبطرخه ولا كنت بقول؟